السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبناء التلاميذ، بنات التلميذات، أتمنى أن تكونوا بألف خير، أنتم وكلكم تعزون. إذا مرحبا بكم في هذه السلسلة التي سننجز من خلالها مجموعة من الفروض. أقول مجموعة من الفروض يعني في السنة إن شاء الله تعالى كاملة. إذا في الرياضيات وفي الفيزياء بالنسبة للسنوات الثلاث إعدادي، يعني السنة الأولى والسنة الثانية والسنة الثالثة، كلهم غادي نديروا لهم إن شاء الله الفروض ديالهم. إذا وهذا اللي تتشوفوا أمامكم هو الفرض الأول بالنسبة للسنة الأولى. إذا الفرض الأول كاتب لنا نيفو بروميير كذا وكذا، وليكن في علمكم أن هذه التمارين قد وضعت، قد تكون في علم ديالكم بأن التمارين اللي اخترت لكم قد وضعت في أكاديميات جهوية، يعني أنه الأساتذة امتحنوا بها التلاميذ ديالهم. وأطلب منكم أولا أن تلتقطوا صور للفرض ثم تحاولوا إجابة عنه، وبعد ذلك تقارنون إجابتكم بالإجابة التي سنقدمها في هذا الفيديو. ولا بأس الإنسان إذا كان زربان ولا شي حاجة يتابع معنا وغادي يستافد إن شاء الله تعالى، وينتبه الطريقة التي نشرح بها وننجز بها التمارين. إذا تشوفوا قدامكم كاتبين نيفو بروميير، يعني هذا بالنسبة للسنة الأولى. إبروف دو ماتيماتيك إيفالياسيون 1. إذا قبل ما نبداو تنجاوبوا على الأسئلة تنقراو سميتو شحال، تنشوفوا بعدا شحال عندنا من تمرين. إذا هذا الفرض فيه 9 ديال التمارين. عندنا في الصفحة الأولى فيها 6 كيف تشوفوا. إذا غادي نوريهم لكم من الأعلى. إذا عندنا التمرين الأول، التمرين الثاني قدرت تلتقطوا اليوم الصور، ثم بعد ذلك التمرين الثالث والرابع والخامس والسادس. إذا عندنا في الصفحة الأخرى عندنا تمارين أخرى، التمرين السابع والتمرين الثامن والتمرين التاسع. إذا غادي ننجزوا إن شاء الله تعالى اليوم جميع التمارين اللي يسر الله سبحانه وتعالى. إذا ليكزيرسيس أن تيقول، غادي نحاول نزرب بسرعه باش ما يكونش الفيديو طويل. كالكولي زيكسبرسيون سويفونت، كاتبين لنا ا تساوي كذا، بي تساوي كذا، سي تساوي كذا، ودي تساوي كذا. اذا تنجزوا مباشره، تنجزوا التمارين. تكتب انت اول حاجه تنطلب منكم هو دائما الا يعطوك السؤال اكتب انت الجواب ديالك. هنا كاتب لك كالكولي، بتكتب انت جو كالكول، فهمتي؟ اذا بتكتب انت كيف كتبت هنا جو كالكول لي زيكسبرسيون سويفونت، يعني احسب العبارات التاليه. عندنا ا تساوي لنا 17.8 بلس 0.2 موان 18. تكتب انت 17.8. تنبداو ملي تيكون عندنا زائد وناقص تنبداو العمليه من اليسار الى اليمين. اذا دو غوش ا دغوات عندنا 17.8 بلس 0.2 تعطينا 18 ناقص 18 هي صفر. اذا ا تساوي صفر. ننتقلوا لبي. بي عندنا 15 مقسوم على 3 بلس 20.5 ديفيزي بار 5 موان 1 تعطينا 5. هذا 15 مقسوم على 3 هي 5 بلس 4.1 هي 9.1 ناقص 1. إذا بي تساوي لنا 8.1. ننتقلوا للسي. السي تعطينا 12 دينا اونتر بارونتيز 12.5 موان 2.5 لو تو ملتيبلي بار 4.5 موان 2.5 موان 0.2 فوا 100. إذا تنديروا العمليات داخل الأقواس اونتر بارونتيز هي الأولى. 12.5 موان 2.5 تعطينا 10، وهذه تعطينا 2 موان. إذا تعطينا 10 في جوج، وهذه موان 0.100 تعطينا 100 تعطينا 100. إذا تنديروا 10 في جوج هي 20 ناقص 20 تعطينا صفر. إذا السي كذلك تلقاوها تساوي صفر بحال أ. ننتقلوا للدي. عملية دي كاتبين لنا 3.8 فوا 12 موان 3.8 فوا 2. إذا في هذه الحالة ملي تيكون عندنا رقم هنا ورقم هنا مضروب في عدد هنا تنفاكتوريزيو. هذا الشيء راه درتوه مع الأستاذ ديالكم. إذا تنفاكتوريزيو يعني تنعملوا بهذا العدد لأنه تيتكرر هنا وهنا، وتنديروا هنا 12 وهنا جوج، كاينه جوج ولكن بيناتهم ناقص. إذا تنديروا 3.8 فاكتور ديال 12 موان 2 تعطينا 3.8 مضروبه 12 ناقص 2 هي 10 تعطينا 38. اذا ديت لقيناها 38. ونباس مانتونا ليكزيرسيس 2. تشوفوا ليكزيرسيس 2 ها هو قدامكم. اذا فيه درنا قبيله ا بي سي دي، هنا بغينا نديرو او اف جي اش. اذا كل وحده غادي نشوفوا الطريقه باش نجزوها. اذا عندنا ليكزيرسيس 2 تكتب انت كذلك جو كالكول لي زيكسبرسيون سويفونت، يعني احسب العبارات التاليه. بتكتب انت او
تساوي 5 سور 4 بلس 1 سور 12. اش تلاحظوا هنا؟ اذا هذا فيه 4 وهذا فيه 12. اذا خاصنا نوحدوا المقام بيناتهم. اذا هاد 4 خاصنا نحولها 12 لان 12 مضاعف ديال 4. اذا غادي نضربوها في 3 وكذلك ما نساوش نضربوه لو نيميراتور داك اللي الفوق نضربوه في 3. اذا تعطينا 5 في 3 هي 15 على 12 زائد 1 على 12 لان 1 على 12 كانت عندنا من الاول. وتنديروا الخط يعني لو تخيلوا لا فراكسيون 12 الخط وتنديروا تحته 12 ونديروا 15 زائد 1 لان عندنا 15 زائد 1. اذا تنحصلوا على او تساوي 16 سور 12. اذا او هي 16 على 12 وتنعرفوا 16 بانها تساوي 4 في 4 يعني 4 في سميتو في 4 و 12 هي 4 في 3. اذا تنختزلوا بعد 4 اللي كاينه في الاعلى وفي الاسفل تنضربوا تنحيدوها تتعطينا 4 على 3. اذا او تساوي 4 سور 3. On passe maintenant à f. تنتقلوا ل f. f عندنا 6 sur 2 multiplié par 10 sur 9. إذا اش نديرو؟ تنجمعوهم كلهم multiplié par 2 sur 5. تنديرو كل شيء خط ديال الفراكسيون. تنديرو كل حاجة تنعرفوا عندها المضاعف ديالها. مثلا 6 تنعرفوا بأنها تساوي 2 في 3. 10 تنعرفوا بأنها تساوي 2 في 5. و 2 تنخليوها اللي نعرف 2 تساوي 2. إذا في الأسفل عندنا 2 multiplié par 9. 9 هي 3 fois 3. وعندنا 5. اذا وتنشوفوا الارقام اللي تيتكرروا تنحيدوهم. كاين عندنا 2 في الاعلى و2 في الاسفل. عندنا 3 في الاعلى و3 في الاسفل. اذا دون لو نيميراتور on a 2 et 3 و دون لو دينوميناتور on a 2 et 3. كذلك النيميراتور عندنا 5 et 5 تنسوبريميو هادو تيبقى لنا فقط 2 2 fois 2 و sur 5. اذا تعطينا f تساوي 4 sur 5. اذا ومن الاحسن تشوفوني تنأثر النتيجه كذلك تعلموا نتوما تاثروا النتيجه ديال اللي حصلتوا عليها. ننتقلوا الان للجي. الجي كتبين لنا تساوي لنا 3 بلس 9 سور 2 ملتيبلي بار 6 سور 3. تلاحظوا بان عندنا زائد وعندنا عمليه ديال الضرب. اذا تسبقوا عمليه الضرب هي الاولى عاد ننتقلوا زائد. اذا 3 هاد تنديروا 9 ملتيبلي بار 6. 6 هي 3 فوا 2 وعندنا 2 فوا 3 تبقى لينا نسينا هاد موان 26 كاينه ناقص 26. اذا تبقى لينا 3 زائد 9 سميتو في 3 في 2 على 2 في 3 تنختزلو بهم تبقى لينا 9. اذا النتيجه في الاسفل بتكتب لنا جي تساوي 3 بلس 9 موان 26. اذا 3 زائد 9 هي 12 ناقص 26 هي كل 12 ناقص 26 هي ناقص 14. ونديرو الاثرو النتيجه هي ناقص جي تساوي ناقص 14. نباس maintenant à h. h عندنا 0,8 divisé par 5 sur 2. إذا 0,8 شنو هي 0,8 هي 8 sur 10. وهاد ديفيزي بار 5 sur 10 راه 5 sur 2 قريتوه نتوما في السادس ابتدائي بانه الا قسمنا على شي كسر يعني تنضربو في المقلوب ديالو باش نتخلصوا من هاد عمليه الكسر. يعني ما قريتوهاش تسهل عليك مع عمليه الضرب. تنحولها الى عمليه الضرب تتولي 8 على 10 مضروبه ب 2 على 5. تنقلبوا هاد 5 على 2 تولي 2 على 5. اذا نشوفوا الارقام 8 هي 4 في 2 و 2 عندها في الاعلى. هذا 10 هي 5 في 2 في 5 وتنختزلوا بجوج تنختزلوا بجوج تبقى لنا في الاعلى 8 على 25. اذا هكذا نكون اجبنا عن هذا السؤال. ننتقلوا الى التمرين ليكزيرسيس نيميرو 3. ها ليكزيرسيس نيميرو 3 تيقول لنا simplifier les deux fractions suivantes. عطينا واحد جوج ديال الكسور وقال لك اختزلهم. عندنا 27 على 15 و y تساوي لنا 2 فوا 10 فوا 14 سور 21 فوا 24. اذا حاولوا نتوما تجاوبوا على هذه وانا نوريكم النتيجه. اذا ليكزيرسيس 3 تيقول تكتب انت جو سامبليفي لي دو فراكسيون. تتعلموا كيفاش تجاوبوا بطريقه صحيحه. اذا x تساوي لنا 27 سور 15. 27 سور 15 هي تنعرفوا 27 هي 9 في 3 و 15 هي 5 في 3. تنختزلوا ب 3 تبقى لنا 9 على 5. ما يمكنناش نختزلوها لان النومبر ايريدكتيبل تيبقى غير قابل للاختزال. ننتقلوا ل y عندنا 2 فوا 10 فوا 14 وفي الاسفل 21 فوا 24. اذا تنشوفوا كاع الارقام اللي عندنا. مثلا هاد 2 تنخليوها 10 هي 2 فوا 5 14 هي 2 فوا 7. عندنا 21 تنعرفوها هي 3 فوا 7 و 24 هي 3 اشنو هي 3 فوا 8. 8 اشنو هي 8 هي 2 فوا 2 فوا 2 جوج في جوج تعطينا 8. تنختزلوا بكاع الارقام اللي تيتشابهوا. عندنا جوج مع جوج كاينه كذلك جوج هنا. يعني شحال عندنا جوج في الاعلى عندنا 3 وعندنا 7 تنحيدهم تبقى لنا 5 على 3 في 3. اذا 5 على 9. اذا
اون باس ماتونو قال لك جون ديدوي اكس فوا ايكغيك. اذا قال لك عطاونا اكس، لقينا اكس هاي لقينا هي 9 ولقينا ايكغيك، قال لك استنتج اكس مضروبه في ايكغيك. غادي نقبتو هذا الرقم ونضربو في هذا الرقم تعطينا اكس فوا ايكغيك. تتكتب نتا اكس فوا ايكغيك تتساوي اكس لقيناها هي 9 على 5، ايكغيك هي 5 على 9. اذا تنديرو خط ديال الكسر، خط ديال الكسر. إذا 9 في 5 على 5 في 9 تنختزلو بهم ولا تنكتبهم بهذه الطريقة. 5 على 5 هي 1 و 9 على 9 هي 1، هي 1 في 1 تساوي 1. إذا إكس فوا إيكغيك تساوي لينا تساوي 1. إذا أون باس مانتونا à l'exercice 4. l'exercice 4 اش تيقول لنا exercice 4؟ عطينا واحد الطابلو قال لك recopier le tableau et compléter par l'un des symboles suivants. إذا عطاونا هذا الطابلو، عطينا واحد المجموعة من الكسور وبنا نقارنو بهم بأكبر أو أصغر، supérieur ou inférieur ou égal. إذا تتشوفوا 2 sur 7 1 كذا. المهم أنا غنكتبهم لكم بلا ما ندير الطابلو. بتكتب نتا l'exercice 4 je recopie le tableau et je complète par supérieur inférieur égal. إذا 2 على 7 2 sur 7 est inférieur à 1. كي درنا ليها علاش كتبنا inférieur، علاش كتبنا أصغر؟ لأن 2 صغر من 7. إذا 2 إلا قسمنا على 7 تلقاو فيها 0 شي حاجة. إذا هذا راه أصغر. دائما تيقول لك إلا كان عندنا النيميراتور يعني التسمية نتوما البسط على المقام، إذا كان البسط أصغر من المقام فهو أصغر من 1. إذا البسط عندنا النيميراتور est inférieur au dénominateur donc la fraction est inférieure à 1. كذلك هنا لاحظوا عندنا 7 كبر من 3. إذا إلا قسمنا 7 على 3 تعطينا شي عدد كبر من 1. إذا تنكتبوا supérieur à 1. هنا لاحظوا عندنا 2 sur 8 وبغينا نقارنوها مع 5 sur 8. إذا عندنا 2 فراكسيون، عندنا جوج لي فراكسيون، عندنا جوج ديال الكسور عندهم ميم دينوميناتور. الصغير هو اللي تيكون عنده العدد الصغير. اذا شكون هو اللي صغير؟ هو 2 على 5. اذا 2 على 8 بنديرو انفيريور على 5 sur 8 لان 2 صغر من 5. الا كان عندهم ميم دينوميناتور ما تنشوفوش هاد الدينوميناتور، تنشوفوا الارقام اللي في الاعلى. ولكن انتبهوا مزيان الرمز الا كان فيه ناقص راه فيهم ناقص بجوج. الصغير هو داك اللي تيكون فيه الرقم كبير. اذا تتبعوا ما غادي نشوفوا ان شاء الله في تمرين اخر. عندنا هنا 3 sur 5 و 13 sur 2. اش تلاحظوا مباشره كتبنا 3 على 5 اصغر لان 3 على 5 اصغر من 1، لان 3 اصغر من 5. اذا هذا الرمز هذا صغر من 1 وبقات لينا 13 على 2. تنعرفوا 13 على 2 كبار من 1. اذا 3 على 5 فهي صغر من 13 على 2. كذلك هنا 4 على 5 صغر من 4 على 13. علاش؟ لان عندنا ميم دينوميناتور ميم نيميراتور عندهم نفس البسط، ولكن المقام هذا فيه 5 وهذا 13. اذا داك اللي كبير هو اللي يكون عنده الدينوميناتور صغير. اذا 4 على 5 راه كبار من 4 على 13. وهذا تشوف مثلا 4000 مثلا. تخيل مثلا هذا 4 هي 4000 قسمتي على 5 الناس و4 قسمتي على 13 لواحد. اذا 4 قسمتي على 5 الناس راه اكثر من 4 الا قسمتي على 13 الناس. هكا هنا عندنا 2 على 13 كتبنا تساوي 12 على 18. علاش؟ لانه الا ضربنا هاد 2 في 6 ضربنا 2 في 6 بتعطينا 12 وضربنا 3 في 6 بتعطينا 18. اذا هاد العكاس راه بحال. ننتقلوا الان للتمرين الخامس. on passe maintenant à l'exercice 5. تتشوفوا l'exercice 5 تيقول لنا فيه compléter par le nombre qui convient يعني اكمل بالرقم الذي يناسب. كتبي لنا A و B. اذا غادي نوريكم كيفاش تجاوبوا على التمرين. اذا التمرين الخامس هو هذا. تكتبوا نتوما جو كومبليت بار لو نومبر كو كونفيان يعني اكمل بالعدد المناسب. عندنا 4 كتبت لكم كيعطيو لنا في التمرين 4 على نقطه يعني شي عدد تساوي لنا 12 على 6. اذا اش غادي ديروا نتوما؟ تتشوفوا كيفاش انتقلنا من 4 ل 12. انتقلنا من 4 ل 12 ضربناها في 3. اذا 4 ضربناها في 3 تحولت ل 12. اذا هاد 6 كذلك ضربناها سميتو هذا الرقم اللي هنا ضربناه في 3 كذلك باش ما يتغيرش هذا الكسر باش نحولوه ل 6. اذا شنو هو الرقم اللي كان قبل ما تكون 6؟ هو 2. اذا 2 الا ضربناه في 3 تعطينا 6 و4 ضربناه في 3 تعطينا 12. اذا بغينا نكتبوا في هنا في هذه النقطه بنكتبوا فيها 2. غادي نكتبوا فيها 2. اذا هنا خاصها تكتب 2. اذا ننتقلوا الى العمليه الثانيه. العمليه الثانيه عندنا نقطه على 6 تساوي لنا 5 على 2. اش تلاحظوا؟ اذا عندنا هنا النيميراتور فيه 6 والدينوميناتور 2. اذا كيفاش درنا تحولنا 6 ل 2؟ يعني قسمناها على 3.
اذا هذا العدد اللي هنا خاصنا نقسمو على 3 ويعطينا 5. شنو هو العدد اللي تنقسمو على 3 تعطينا 5؟ هو 15. اذا نشوفو بطريقه اخرى، هاد 5 عفوا هكا نيت 5 هاد 6 هي 2 في 3. اذا هاد 5 كذلك نضربوها في 3 بتعطينا 15، بتعطينا 15 على 6. اذا هنا غادي نكتبو 15. ننتقلوا لبي. بي عندنا 2 على 7 تتساوي لنا واحد العدد على 2 على 7 تتساوي لنا واحد العدد على 21. كيف نفس الطريقه اللي درنا تلاحظوا 2 على 7 ها هي. باش نحولوها ل 21 يعني هاد 7 ضربناها في 3. باش تحولوا ننتقلوا من 6 ل 21 يعني خاصنا نضربوها في 3. كذلك هاد الجوج اللي في الفوق خاصنا نضربوها في 3. اذا هذه الطريقه البسيطه اللي باش تعودوا تقادوا بحال مثل هاد التمارين. اذا عندنا 2 على 7 باش نحولوها ل 21 خاصنا نضربوها في 3. 7 نضربوها في 3 و2 نضربوها في 3 تعطينا 6. اذا كذلك كتبين لنا تتساوي لنا 14 على شي رقم. اذا شنو هو الرقم اللي بيكون هنا؟ الا تحولت هاد 2 ل 14 حولنا انتقلنا من 2 ل 14 يعني ضربناها في 7. 2 ضربناها في 7. اذا كذلك الرقم اللي في الاسفل خاصنا نضربوه في 7. اذا ضربنا 2 في 7 هي 14. هاد 7 نضربوها في 7 وتعطينا 49. اذا العمليه هي 2 على 7 تساوي 16 6 على 21 تساوي 14 على 49. وهكذا نكون أجبنا عن التمرين الخامس. ننتقل الآن إلى التمرين السادس. شوفوا التمرين السادس كذلك تيقول لك ساشون كو إكس فوا إيكغيك est égal à 5 sur 3. قال لك علما أن إكس في إيكغيك تساوي لنا 5 على 3 كالكولي لا فالور إي. قال لك حسب لنا هاد إي اللي هي 2 على 5 مضروبة في إكس مضروبة في 3 على 2 مضروبة في إيكغيك. وكذلك ساشون كو بحال نفس التمرين قال لك هنا عندنا أ زائد بي تساوي لنا 10 وبينا نحسبوا هاد الجي اللي تساوي 3 أ ناقص 5 زائد 3 بي. اذا غادي نوريكم كيفاش تجاوب على التمرين السادس. التمرين السادس بتكتب اون اكس فوا ايكغيك ايكال 5 سور 3. وبالمناسبه اللي عنده شي تمرين ولا شي حاجه اكسكري ليا وصيفطوا ليا وغادي نحاول ان شاء الله نجاوبوا لكم. اذا هنا بتكتب انت اون اكس فوا ايكغيك ايكال 5 على 3 تكتب جو كالكول يعني احسب اي وهاد اي هي 2 على 5 مضروبه في اكس مضروبه في 3 على 2 مضروبه في ايكغيك. اش نديرو؟ تنجمعوا دوك اللي فيهم الارقام بوحدهم. درنا 2 سور اكس 2 سور 5 ها هي 2 على 5 ملتيبلي بار 3 سور 2 ها هي وضربناها في اكس وضربناها في ايكغيك. اش غيرنا هي الارقام بحال عندك 5 مضروبه في 6 مضروبه في 7 تدير 5 مضروبه في 7 مضروبه في 6. اذا ما تتغير لهم الترتيب ديالهم وراه ما تيتغيرش النتيجه. اذا قربنا اكس من ايكغيك حيت عندنا اكس فوا ايكغيك تساوي 5 على 3. اذا لقينا 2 على 5 مضروبه في 3 على 2 بغينا نختزلوا هاد 2 وتبقى لنا 3 على 5. اذا ركزوا معايا هاد 2 على 5 مع 3 على 2 هادو بغينا نختزلوا بهاد 2 وتبقى لنا 3 على 5. اذا 3 على 5 مضروبه في اكس في ايكغيك. اذا بتكتب انت وبما ان اكس في ايكغيك تساوي لنا 5 على 3 اذا هاد 3 على 5 مضروبه في 5 على 3. ملي جبنا هاد 5 على 3 لان عطاوها لينا هما في الاول عطاونا اكس في ايكغيك تساوي 5 على 3. اذا ملي تنديروا العمليه هنا تنختزلوا ب 3 وتنختزلوا ب 3 وتنختزلوا ب 5 وتنختزلوا ب 5 تبقى لنا 1. اون باس مانتونون ا بي. ننتقلوا الان للعمليه بي. بي فيها ا زائد بي تساوي 10. جو كالكول هاد العمليه كلها جي اللي فيها 3 زا موان 5 بلس 3 بي. اذا بغيت نشوفوا كيفاش نديروا لهم. اش غادي نديروا؟ دوك اللي فيهم ا تنجمعوهم مع دوك اللي فيهم بي ياك. درنا هاد اللي فيها رقم خليناها بوحده. اذا 3 زا 3 ا موان 3 بلس 3 بي ها هي 3 ا بلس 3 بي حيت هذه حدا الرمز زائد وهاد ناقص 5 خلينا في الاخر. اذا بغينا نديروا هذه فيها 3 ا و 3 بي اذا فيهم كلهم جوج 3 تنعملوا بهاد 3 اون فاكتوريز بار 3 وتعطينا ا بلس بي موان 5. وبما ان كتبين لنا ا زائد بي هي 10 اذا هاد 3 تنضربوها في هاد ا زائد بي اللي هي 10. 3 فوا 10 موان 5 و3 في 10 هي 30 ناقص 5 تعطينا 25. الجي اذا تتساوي 25. وهكذا نكون اجبنا عن التمرين السادس. ننتقل الان الى التمرين السابع. ها هو التمرين السابع تيبان لكم هنا. اذا قال لك غولي با اون فليش سو كي كونفونابل. لاحظوا مزيان هذه العمليه بغينا نصلوا فقط بخط. عطينا 2 فوا اكس بلس 8 وعطينا 4 اكس بلس 8 و 6 فوا اكس موان 3 5 اكس بلس اكس 3 اكس موان اكس.
نركزوا مزيان. غادي نشوفوا كل حاجه مع اش بغينا نربطوها. غادي نبداو بهاد التحتانيه اللي ساهله. 5 اكس زائد 3 اكس ناقص اكس. 5 اكس زائد 3 اكس هي 8 اكس، موان اكس هي 7 اكس. اذا هذه بغينا نوصلوها مع هذه، وهكذا تنشوفوا. مثلا هذه فيها 16، من بعد جينا 16 جوج مضروبه في 8 جوج مضروبه في اكس، اذا 2 اكس بلس 16. اذا ها هو التمرين جاوبت عليه هنا. شوفوا معنا مزيان. اذا بغيت تكتب انت جو رولي بار اون فليش كي كونفونابل، يعني الذي هو يظهر مناسبا. اذا جوج اكس بلس 8 تعطينا 2 اكس بلس 16. 4 اكس بلس 8 مع هذه 4 فوا اكس بلس 2، لان 4 في اكس ها هي 4 فوا 2، ملي تنفرقوهم تعطينا 8. هذه 6 اكس موان 6 اكس موان 6 فوا 3 هي 18، 6 اكس موان 18. وهذه راه حسبناها 5 اكس زائد 3 اكس هي 8 اكس، بغينا نقسم منها اكس تعطينا 7 اكس. وما تخلعكمش هاد اكس يعني شي حاجه، مثلا عند 7 تجيو الحاجات 5 الحاجات زدنا 3 الحاجات، يعني 8 الحاجات نقصنا منها حاجه وحده هي 7 الحاجات. اذا ننتقلوا الان للتمرين الاخير اللي هو التمرين الثامن. هذا التمرين هذا تاع الانجليزي ما عندكم ديروا به. اذا اون بوز او كاتبين لا او 3 اكس بلس 2 اي بلس 4. كالكولي او لي اكس عندما تكون اكس تساوي 10 و اي تساوي 5. لاحظوا مزيان، قال لك عطاونا واحد او اللي هي 3 ديال اكسات زائد 2 اي بلس 4. قال لك حسب لينا هاد او الا كانت اكس، الا حطينا اكس في بلاصه سميتها في بلاصتها 10 و اي حطينا في بلاصتها 5. اذا بغيت تكتب انت الجواب ديالك، بغيت تكتب اون بوز او تساوي 3 اكس بلس 2 اي بلس 4، وبغيت تكتب جو كالكول او بور اكس est égal à 10 et y est égal à 5. اذا بغيت تكتب انت تعاود تكتب او تساوي 3 اكس بلس 2 اي بلس 4. اذا هاد اكس قلنا بغينا نحولوها 10 ها هي. اذا بقات 3 اكس بتولي 3 في 10، 3 في 10 هي 30 بلس 2 اي هي 5، هي 2 فوا 5 هي 10 زائد 4. اذا بتعطينا في النتيجه 3 مضروبه في 10 زائد 2 في 5 زائد 4 بتعطينا 30 زائد 10 زائد 4 تتساوي 40 بلس 4 صافي 44. إذا وهكذا نكون أجبنا عن هذه التمارين. مرة أخرى أدعوكم لأن تنجزوا مثل هذه التمارين لوحدكم، وأتمنى لكم التوفيق، ودعمونا بالاشتراك والنشر مع زملائكم والإعجاب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.